اسمع كلامي يا حبيبي، لا تسمعوا لمن يقول لكم ان ضرب الرؤوس والسلاسل واللطم والبكاء حرام. هؤلاء لا يعرفون الاسلام، لانه الاصل بالحرمة الضرر، اذا في ضرر حرام. هذا ما له علاقة بضرب الرؤوس. الصلاة اذا تصلي من وقوف ضرر عليك حرام تقف صلي من جلوس. اذا الصيام يضرك ما لازم تصوم، يجب عليك ان تفطر. اما قضية الشعائر الحسينية يجب ان نلتفت اليها. الصادق نفسه يشجع البكاء واللطم والتطبير وضرب القامات، كلها يشجعها. لماذا؟ لانه يتحدث بقواعد اصلية. يقول يوم قتل جدي الحسين مطرت السماء دما 3 ايام. اسمع اللي تستكثر على هذا الذي يجرح رأسه ومطلع من راسه قطرات من الدم، تستكثر عليه. والله الغربيين يضحكون علينا، الغربيين جعلناهم ميزان لحياتنا في كل شيء. يضحكون علينا الغربيين يضحكون على صلاتك وعلى مناسك الحاج. الغربيين يضحكون عليك لما تروح للشيطان بمنى وترميه، يسخرون من كل شيء. ومتى صار الغربيون ميزانا للإسلام والمسلمين؟